Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Bienvenue dans cette nouvelle vidéo sur ma deuxième chaîne. Donc, fin de la vidéo, غادي نشوفوا la méthode ABC اللي هي programmée في le contrôle de gestion S5, économie de gestion, et aussi كاينين les facultés اللي كيديروها في البروغرام ديالهم ديال la comptabilité analytique في les 3. Alors, tout d'abord, avant de commencer في هذا l'exercice هذا غادي نهضروا شويه على la méthode ABC. Donc, brièvement, la méthode APC مثلا هي par contre la méthode des coûts partiels ou bien des coûts complets. ناخذ مثلا la méthode des coûts complets كنحسبوا les charges ولا كنحسبوا le coût d'achat, يعني le coût ديال واحد centre d'approvisionnement en général, كنحسبوا le coût ديال centre de production ou bien d'assemblage en général, كنحسبوا le coût ديال par exemple le centre de distribution en général. Alors, la méthode ABC ou bien ce qu'on appelle Activity Based Costing هي كتدخل في لي ديتاي. Ça veut dire وسط هاد لو سونتر هذا كاينين دي زاكتيفيتي. هاد لي زاكتيفيتي كيكونسوميو دي ressources, سواء دي ressources par exemple des matières premières, des ressources humaines, des ressources financières, ainsi de suite. Alors نعطيكم مثلا واحد l'exemple ديال واحد الخياط. Supposons في centre de production ou bien d'assemblage ديال واحد الخياط كاين واحد بنادم كيختص غير في مثلا ديزاين، يعني هو كيدير غير التصميم، وكاين واحد اخر هو كيقطع، يعني داكشي اللي صممو داك السيد مثلا كيعطيه السيد بي هو اللي كيقطعو، اوكي، والسيد سي هو اللي كيخيط صافي. دونك بالنسبه لا ميثود ديكو كومبلي غادي يحسب مثلا غادي يحسب لنا واحد لو كو دو برودكسيون اون جينيرال، غادي نقولوا 10000 درهم اون جينيرال. ولكن لا ميثود ا بي سي هاد 10000 درهم هادي خصنا نعرفوا منين جات. مثلا واحد 2000 درهم هي ديال لاكتيفيتي ديال هذاك اللي كيقطع ديال ديزاين، اوكي، يعني هذاك اللي مثلا هذاك اللي كيدير التصميم ديال ديزاين. وواحد مثلا 3000 درهم ديال واحد اللي كيقطع ديال داك السيد اللي كيقطع. وواحد الباقي مثلا واحد لاصوم واحده اخرى من ديك 10000 ديال داك السيد اللي كيخيط، او لا ديال داك السيد اللي كيدير لومبالاج، انسي دو سويت. دونك الفرق فين كاين هو ان لا ميثود ا بي سي كتدخل وسط لي سونتر داناليز وكدير واحد الاناليز باغ اكتيفيتي ماشي اون جينيرال باغ سونتر. دونك غادي نشوفوا واحد ليكزامبل اللي فيه دو برودوي، اوكي، وغادي نشوفوا كيفاش نحسبوا لو كو ديال ان برودوي مثلا بلا ميثود ا بي سي. دونك on a ici un exemple ديال la société Nadal est une société spécialisée dans la fabrication des deux types de produits C1 et C2 à partir de trois types de matières premières A, B, C. Donc هاد الشركة هادي كتنتج لنا واحد البرودوي ديال AC C1 pardon و C2 وكتستعمل les matières premières A ou B ou C. Très bien, acheté auprès d'un fournisseur. قال لك دابا هاد السيد هذا مثلا ولا هاد الريسبونسابل عطيك دي انفورماسيون سويفون، عطيك دي انفورماسيون ريلاتيف على برودكسيون اي فونت. هنا كما كتشوفوا باغ اكزومبل لي كومبوزونت ديال لاشا شنو هما لي ماتيير بروميير ا بي سي. باغ اكزومبل كل برودوي من سي 1 كيكلف لنا واحد لونيتي من ا واحد لونيتي من بي. لا ميم شوز بالنسبه للسي 2 هما لي انفورماسيون ديالو بلا ما نطول لا فيديو. الوغ هنا قال لك بالنسبه لاسومبلاج هذه كنقيسوها بلو طون ديال لا مان دوفر، باغ اكزومبل لي مينوت او بيان لي زور. سا فودير ان كل برودوي من سي 1 كيطلب منا مثلا واحد 15 مينوت، وهاد سي 2 20 مينوت، ainsi de suite. بالنسبه لابروفيزيونمون هو لو كو توتال ديالو، لاسومبلاج لو كو توتال ديالو، لادمينستراسيون et la distribution هو لو كو توتال ديالو. بالنسبه لي فونت قال لك هنا لا كونتيتي ديال سي 1 هي 10000 درهم، 10000 اونيتي، اوكي، بواحد لو طون ديال 180 اورو. 7500 بواحد لو طون واحد لو مونطون ديالو بيان لو بري ديال 400 اورو بالنسبه لسي 2. Alors, هادو les analyses ديال l'activité ديال centre d'approvisionnement. قال لك انا السونتر d'approvisionnement مثلا فيه جوج ديال لي زاكتيفيتي، يعني اول خطوه باش نحسبوا واحد لوكو سولو لا ميثود ا بي سي خصنا نعرفوا لي سونتر داناليز، من بعد خصنا نعرفوا مثلا كل سونتر شحال من اكتيفيتي فيه. دونك هذا قال لك فيه لاكتيفيتي ديال لا ريسبسيون كونترول وفيه لاكتيفيتي ديال لا جيستيون دي مارشي، اوكي. troisième étape هي نعرفوا لي زاندكتور ديال هاد لي زاكتيفيتي هادو. شنو هو الاندكتور؟ هو واحد لونيتي دوفر ديال لاكتيفيتي، سا فودير كيفاش نميزوريو هاد لاكتيفيتي. مثلا لا جيستيون دي مارشي كنميزوريوها مثلا ب 1 اورو داشا،
اوكي. وبالنسبه لا ريسبسيون و كونترول كنميزوها لونيتي دو ماتيير اشتي. لا جيستيون دو مارشي هو لو كو ديال هاد لاكتيفيتي، يعني لو كو توتال ما بين ما بين لو برودوي سي 1 سي 2 هو لو كو توتال ديال لا ريسبسيون اي لو كونترول. تري بيان. هذا عاوتاني بالنسبه للسونتر داسامبلاج. قال لك لاسامبلاج فيه حتى هو جوج ديال باغ اكزومبل ديال لي زاكتيفيتي. كاينه واحد لاكتيفيتي ديال لوردونونسمون اي لا بريباراسيون، اوكي. لونيتي دوفر ديالها او بيان لاندكتور ديالها هو لو نومبر دي سيري فابريكي او بيان ميزيون فابريكاسيون. وكاينه واحد لاكتيفيتي ديال لاسامبلاج، اوكي، بلونيتي دوفر ديالها ديال لو طون دو لا مان دوفر، سا فودير الدقائق اولا السوايع ديال لا مان دوفر باش نصنعوا هاد لو برودوي هذا. Très bien. Maintenant, l'analyse du centre administration et distribution fait l'expédition بواحد المونطون ديال 180,000 euros. L'inducteur ديالو هو nombre de séries fabriquées et vendues. L'administration ب 300 euros de charge. L'inducteur ديالو هو l'euro de chiffre d'affaires. Très bien. شنو خصنا دابا نديرو؟ دونك هادو هما لي كو ديال لي زاندكتور. كل اندكتور كل اكتيفيتي هما لي زاكتيفيتي، المونطون توتال، لا ناتور ديال لاندكتور، لو فوليوم ديال لاندكتور اي لو كو ديال لاندكتور في هاد الدوكيومون هذا. دابا travail à faire pour calculer le coût de revient selon la méthode ABC. اول حاجه خصنا نحسبوا لو كو داشا دي ماتيير بروميير. ثاني حاجه خصنا نحسبوا لو كو ديال لا مان دوفر ديريكت. ثالث حاجه خصنا نحسبوا لو كو دي زونيتي دوفر. تري بيان. من بعد ما غادي نحسبوا هاد 3 زيتاب هذا ولا 3 زيليمون، غادي تجي واحد المرحله ديال اللي فيها غادي نحددوا لي زاكتيفيتي. من بعد ما غادي نحددوا لي زاكتيفيتي غادي نحددوا لي زاندكتور اللي فيهم، يعني كل اكتيفيتي شنو هما لي زاندكتور اللي فيها اولا ديالها. من بعد ما غادي نعرفوا لي زاندكتور غادي خصنا نعرفوا مثلا شنو هما لي زاكتيفيتي اللي عندهم واحد لاندكتور مشترك، يعني نفس لاندكتور. باغ اكزومبل عندنا في هذا ليكزارسيس هذا عندنا لاكتيفيتي ديال ليكسبيديسيون مع لاكتيفيتي ديال لوردونونسمون، هادو عندهم نفس لاندكتور، سا فو دير نفس لونيتي دوفر، نفس لونيتي دو ميزور، اوكي، انسي دو سويت. تري بيان. ولا جينا مثلا نحسبوا هادي ديريكت بلا ما نجمعوا هادوك اللي عندهم نفس لاندكتور، غادي نبقاو نحسبوا دو فوا. باغ اكزومبل غادي النوميرو دو سيري او بيان سيري فابريكي غادي نحسبوها المره الاولى، غادي نحسبوها المره الثانيه انسي دو سويت. ولكن خصنا نجمعوا اللي عندهم نفس لاندكتور غادي نجمعوهم بوحدهم، واللي عندهم عاوتاني لي زاندكتور ديفيرون غادي نحطوهم كل وحده بوحدها، وفي التالي غادي نحسبوا لو كو دو روفيان. دونك كاينه لا كوريكسيون ديال هذا ليكزارسيس هذا باش نناقشوها شويه ونعرفوا منين جبنا دوك لي زانفورماسيون باش عمرنا لي زانكس. غادي نرجعوا ليكسل. تري بيان. دونك اول حاجه خصنا نحسبوها هي لو كو داشا، اوكي. منين غادي نجيبوها لو كو داشا؟ شنو هو لو كو داشا؟ هي واحد لو كو شحال باش شرينا لي ماتيير بروميير. عندنا لي ماتيير